رسالة من أبو أحمد يقول: بعد إصابتي بكورونا خلال يعني من عدة سنوات، يعاودني السعال من حين إلى آخر. صحيح. هلا من اكثر حالات السعال الجاف اللي بتصير هي السعال كمان بعد الاصابه الفيروسيه التنفسيه، قد تكون بكورونا، قد تكون بانفلونزا او الزكام او اي زكام او اي اصابه فيروسيه ثانيه. نعم. لاحظنا بعد الكورونا مرضى الكوفيد بيستمروا بالسعال، بعض منهم لاشهر وبعض منهم حتى لسنوات. من أسباب السعال بصير بعد الكورونا هو بيصير جزء من ندبات بالرئة أو بعض التليفات أو سكارز بالرئة نفسها، وبيخلي الرئة ما بترجع بصورة طبيعية 100% مثل ما كانت قبل الكورونا. وهذا قد يكون أحد أسباب ليش مستمر السعال عند بعض المرضى. وفي مرات كثير بيكون مثل بعد أي إصابة فيروسية بيستمر السعال لمدة أسابيع وأشهر، وبيكون بسبب القصبات الهوائية بتصير أكثر حساسية نحن المحرضات اللي نتعرض لها بصورة يومية بالعادة ما بتأثر علينا. بعد الإصابة الفيروسية بصير هي المحرضات نفسها تسبب لنا إنه نشعل أكثر. قد يكون شرب ماء بارد، قد يكون شوية تعرض لغبار، تعرض لدخان نحن او حدا حوالينا. هالاشياء هي اليوميه اللي كانت ما تزعجنا شيء هلا بتصير بتخلينا نشعل اكثر بكثير. فمو بالضروره يكون في مشكله بالرئه، مرات بس زياده حساسيه القصبات الهوائيه. وفي كمان ظاهره بنسميها البوست نيزل دريب او يعني مثل في البلعوم الخلفي، مفرزات البلعوم الخلفي كمان بتصير كثير بعد الاصابه الفيروسيه. هلا السيد الكريم اللي بعث الرساله، اذا الاعراض مستمره عنده خلال اسابيع واشهر، هي كثير بعد الاصابه بالكورونا، هي بنشوفها كثير وعاده بتزول مع الزمن يعني. وطبعا في بعض العلاجات اللي ممكن تساعد على تحسين الاعراض. اذا الاعراض مستمره ما بعد سنه من الاصابه بالكورونا او الكوفيد، هي بدأ استقصاء اكثر لنشوف نتاكد انه وضع الرئه وما في اعراض، ما في اسباب ثانيه للسعال، لانه عاده ما بتستمر هالاعراض لاكثر من 3 اشهر